اه يا فينيسيوس. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم على فيديو جديد وفي reaction جديده. خير في غير الخوت. المهم، قبل ما نبداو ال reaction الخوت، ما تنساوش like كالعاده، تابوناو معنا في la chaîne باش توصلكم ديما الجديد، ونبداو ال reaction. مشينا. بيت من وسط ال terrain، تخيل معايا. اجي اجي، صافي، اجي اجي اجي. انا بغا يمشي يقصد شي برازيلي، ضربه اجي ضرب عليهم الفوقية والطريبيش سكاع. هذا امريكاني واقيلا، يكون امريكاني واقيلا. نصحابو مغربي، انا تبان ليا دار. الله الا كاع الدول كتلقاهم الجمهور ديالهم مدار مناقشين وما يوصلوش لبعضياتهم، والهضره والمعيور بعض المرات. هادو شادين ستون بجوج. كملت ال partie 1-1. ماتش روعه، قمة كرويه، متعه كرويه. سمحوا لي المغاربه، ما نقدش نقول لكم بصحتكم، خاطرش انا تمنيت لكم الخسارة صراحه، نقولها. باينة اخويا، ويل لا تا بحالك غيبغيو لينا الرباح. من حقك اخويا، من حقك، عادي. لكم direct، خاطرش على بالي نتوما تاني غادي تتمنونا الخسارة contre الارجنتين. زعما حنا الاولين اللي كنا غنتمناو لكم الخساره، ماشي نتوما. وهي بصح انا اخويا راه بغيتكم تخسروا قدام الارجنتين، حاجة طبيعية هذه. انا من صغري وانا ارجنتيني. سبيد موروكو. ما فهم والو خويا. راه ترى المغاربة صاحبي، هادو راه منتخبات كبار دابا ولاو كيديروا معنا attention صاحبي. ماشي في البرازيل داخله البارح صاحبي، ثلث ساعة الاولى وحنا ضاغطين عليهم، اما استغليناش هذوك الكواري اللي جاو في الاول وصافي. تما تايم سكوير في ميريكان فوق ديما بالمغاربه، ولاو الناس كيجيو من بعاد باش يجيو يتفرجوا في داكشي اللي كيديروا المغاربة تما. oh my God، حي حاجة عليهم تاهي في الافتتاح، وقيلا راه كانت في الافتتاح ياك نورا فتحي. الماتش قوي كان بين جوج فرق عريقين. المنتخب المغربي كان شوية قوي على المنتخب البرازيلي. كانوا بزاف ديال الفرص ديال التسجيل، كانوا شي ثلاثة اللعابه ولا اربعة اللعابه اللي لعبوا مزيان اليوم. عندك السيباري، خنوس، كان خلاص، مزراوي، وكان بوعدي. اخر تا هو. لا لا، الدراري داروا bon match الصراحه. كاين قليل، عندك اوناحي اللي شفتو انا ما بانش، عندك سميتو داك ديوب شويه، انا داك ديوب كان سكت لينا الحجرة في واحد الكره ديال فاش غير دا ناقصه وغيجي لا رافينيا كيجري وجاب الله بونو خرج حيدها، كان غيسكت لينا الحجرة فيها. sinon تقريبا كاع اللعابه داروا bon match وتقاتلوا، هذه اهم حاجة ان الناس تقاتلوا. هذا برازيلي هذا الكا. هذا البرازيليين اللي تفرجوا في الماتش. Ah, meu Deus do céu. Não, pô, não, não, Até. não tá que pariu, bicho. Toda vez. ماكارونا سباغيتي بولوني انغز. Get it from him. Get it, bro, get it. Bro, how you gonna just let him score like that? Are you kidding? امريكاني هذا بيني. نتوما الامريكانيين اش داكم شي كره؟ نتوما يلاه وليتو كتعرفوا الكره شنو هي فاش تنظمتوا هاد كاس العالم هذا. نتوما وليتو تشجعوا البرازيل، وليتو تشجعوا. والله عليك، يلا روح، يلا والله الله، صيبر يا مجنون، صيبر يا مجنون، صيبر يا عالمي. برازيل مين؟ برازيل ايش؟ الله اكبر. مرشح فعلي يا شيخ، بالله طير يا شيخ. هاد خوتهم هما كيتفرجوا بزاف في المغرب، هادوك كانوا كيديروا عاوتاني reaction بزاف في قطر، مساطين. مجنون. هيا تبارك الله عندك الشعر اخويا، هاد السالف هذا عندك يحسدوك عليه الدريات. انا ما نكذبش عليك، واخا انت دري زعما حنا ما ناويينش فيها شي حاجه، غا كاين الدريه اللي كتلقى تبقى تخسر على راسها 60000 ريال ديال الكريمات وديال البرودويات على شعرها وما كيطلعش لها حتى الربع في هذا. Aqui é Brasil, porra! What do you think about the performance today for Brazil? The performance wasn't the way we expected, but the result, it was kind of good by what we played. So yeah. شتي هما فرحانين، قال لك مزيانه لينا زعما النقطة تعادل في البداية في ال performance اللي كانوا دايرين مزيانه. كتسول هنا الدراري وتسول الرجال وداك الشيء. البارح كنا خصنا نربحوا. فين واحد ال niveau دابا تقلبات الايه. دينك يا بونو يا جماعه، تصدي كاس العالم قبل ما يبلش كاس العالم، تصدي كاس العالم يا جماعه، شو بدنا تصدي، اقسم بالله ملك والله. الكره اللي قلت لكم ديال اللي غيجبدها الباكيطه فاش ضربها بحال demi-volée تلاح عليها جبدها، هذيك راه بواحد جوج بيوت ديال تحسب على بونو بحال ماركي جوج بيوت. روح يلا صيباري، يلا يلا صيباري، صيباري يا خبر ابيض. اسماعيل خد دش يا اسماعيل. حماهم حماهم. مصريين عالم. هذا البيت الاول، هاد خوتنا خوت هاد الجوج هادو كانوا كيطلعوا لي في اليوتيوب. شوفا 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 غلط باص، شوفا الواد احسه قاعد يعك عك تحت تحت. يا ساتر يا ساتر الغز. يا لا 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 يا دياز، يا ويلي يا صبيري، لعن ابو الباص. يا عيال ايش الباص ده؟ dommage dommage، والله الا dommage، طريطنا صاحبي وحق الله العظيم. ماشي مشكل ماشي مشكل، خيره في غيره. بيت واعر ناقل اليوم الصباح. هادشي هاد السيباري هذا راه كنتفرج فيه بعض المرات الماتشات ديالو مع البي اس في، هادشي ملي كيكون في نهار وكيدير نيتو كيبغي يلعب راه ما كاينش اللي غيوقفو. انشيلوتي راه قبل ما تبدا البطولة كان كيقول لهم اصعب ماتش غادي نلعب هو ديال المغرب، والله العظيم. في اي تصريح كيسولوا على المجموعة وداكشي كيقول لهم ماتش اصعب ماتش غنلعب في البطولة عندنا هو المغرب، حيت عارف اش كان. هو راه ميكروب هاد انشيلوتي، راه خطير، راه السيد راه طيح سنانو في التدريب. الناس كانوا كيصحابو كيبيعنا العجل. الماتش وحكيمي ونيمار خالقين مع بعضياتهم. حكيمي هذوك عشرانو كاملين، حتى نايف اكرد ها وانت واقف مع داك باكيطا مع كان كيلعب معاه في ويست هام، اغلبية الدراري كيعرفوا بعضياتهم. فينيسيوس راه كيعرف ابراهيم دياز، هذاك نيمار راه واقف مع حكيمي حيت لعب مع ماركينيوس ديال ال défenseur ديال البرازيل، راه كيلعب مع حكيمي في باريس سان جيرمان. هذا كي قلت لك باكيطا لعب مع نايف اكرد، بونو لعب مع نيمار في الهلال، لعب في الهلال في نيمار، نيمار لعب في الهلال، راه لعب معاه الشيامات، يعني تقريبا كاملين كيعرفوا بعضياتهم. انتهت مباراة المغرب والبرازيل بالتعادل، طبعا الف الف مبروك للمغرب، ديما ديما مغرب. جماعة قديش حلو انك تشوف منتخب عربي هالقد عم ينافس منتخب. خويا لا لا ما خويا ما مقنعنيش انا التعادل، انا كنت باغي الربح. البرازيل تخطف نقطة ثمينة أمام المنتخب المغربي. داكشي اللي قلت، البرازيل هي اللي خدات نقطة من المغرب، ماشي المغرب اللي جا التعادل. هذا هو دابا هذا هي ال comparaison اللي ولات كلشي كيدوي عليها. المغرب كان البارح خاصو يربح الصراحة. المنتخب المغربي مش هو اللي بيتعادل مع البرازيل، الصامبا. البرازيل هو اللي بيتعادل مع المنتخب المغربي. ده رونالدو الظاهرة وروبرتو كارلوس قاعدين في مدرجات. محمد الوهبي ومنتخب المغرب أعطوا درسا لأنشيلوتي ورفاقه في ممارسة كرة القدم. أنشيلوتي يا ابني، بص يا سيدي اللي حصل. هذه هي المشكلة، تصيدنا والله لا تصيدنا البارح. هذه هي الخايبة فينا حنا في المنتخب، انك كتبقى تضيع بزاف، خصوصا في ديك البديه كتكون المغرب ضاغطة، كتبقى تزقل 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 تزقل، كتولي مصيد. ما كل البارح جديتي باق باق ضربتي عليهم دوك جوج بيوت غتكالميهم. ايه ده؟ ايه يا مغرب يا ايه، يخرب بيتك. المغرب زنقه البرازيل في ال 18، المغرب زنقه البرازيل في ال 18. انشيلوتي طلب ان يلعب منتخب مصر على اساس ان منتخب مصر نفس تكتيك المغرب ونفس طريقه اللعب. الراجل قال لك بس ده منتخب المغرب على قد الايد. عندهم الزهر والله لا عندهم الزهر. وداك فينيسيوس حتى هو العام كامل هو متلفه مع الريال، جا حتى البارح ديك الكره اللي ضرب. شي فاش كيكون لاعب مع الريال، فاش كيضربها هكاك ديما مصيفطه لعند الجمهور، مصيفطه برا البرنابيو، مصيفطه الفوق في السماء. جابها حتى البارح حتى هو. اسود ومفاجاه البطوله. هذه المواضيع حقنا احنا، حقنا. اما المغرب تعدوا ال level ده ما شاء الله. حاليا المغرب الاسد الاسود، 38 مباراة بدون هزيمه، اطول سلسلة في تاريخ المنتخبات ما شاء الله. هذاك الشيء اللي قلت لكم صافي. دابا المغرب ولا فهمتي طلع ال niveau، طلع la barre، طلع ال niveau بزاف، خصوصا في 2022. دابا ولينا حنا مع راه شحال حنا دابا؟ السابع ولا السادس عالميا؟ السابع واقيلا، ياك حنا السابعين، السابعين عالميا. ما بغيتيش راه من السبعة الاولين. هكذا الفاميليا نكونوا سالينا ال reaction ديال اليوم، نتمنى تكون عجباتكم. dommage البارح يعني كنا طامعين اننا نربحوا، mais الحمد لله خير فيما اختاره الله، جبنا تعادل مع منتخب اللي مرشح يديك ال coupe du monde. الى وصلتي معنا حتى لاخر الفيديو، ها ال bonjour ديالك كالعادة، ما تنساوش like الفيديو، تابوناو معنا في la chaîne الخوت باش يوصلكم ديما الجديد. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد او في reaction جديد. السلام عليكم.